La première phrase, maintenant tout est déjà rose, jaune, vert, c'est devenu une carte postale. يعني هنا شنو عندنا؟ يعني هادشي كامل maintenant tout est déjà rose يعني روز ولا روز جون صفر vert c'est devenu une carte يعني ولا كارت بوستال بس نقولوا ولا بحال كارت بوستال يعني كوم نشبهوه هنا ما عندناش اداه تشبيه يعني هذه ميتافور يعني ميتافور هي المقارنه بدون اداه تشبيه. Le jardin dormait encore. هنا عندنا personnification يعني تشخيص شكون كنعطيها واحد الصفه ديال الانسان. الجرده عطيتها صفه ديال الانسان انها دورمي كتنعس. شكون اللي كينعس يعني معروف الانسان. هنا انا درت تشخيص personnification يعني شي وكنعطيه صفه ديال الانسان. عندنا لوتر فراز سي بون ان جاردان كي نو بونس با encore aux hommes. الجرده ما كتفكرش في الناس. دونك هنا عندنا بونس لو فير بونسي يعني كيفكر. لمن كنعطيو التفكير الانسان. دونك هنايا كنديرو personnification. Oh c'est du joli, c'est du propre. هنا عندنا l'antiphrase. دونك شنو هي l'antiphrase؟ antiphrase هي ضد ديال داكشي اللي كتقصد. il exprime une idée par son contraire. انت باغي تقول مثلا شي حاجه خايبه ولكن كتقول واو هادشي واعر. دونك هنا كتقصد العكس. هي او سي دي جولي سي دو بروبر هادشي نقي يعني هادشي راه موسخ ولكن انت عبرتي عليها بالعكس ديالها. allons ma vieille bonne pomme rouge. هنا كنشبهها بلا بوم كما قلناش كوم اون بوم روج نيش قلنا بوم روج يعني درنا تشبيه بلا اداه ميتافور. دوزيام فراز il y aura les gardes avec leur regard de bœuf يعني هذاك لي غارد عندهم لو روغار النظره ديالهم ديال لي بوف يعني البقر النظره ديالهم ديال البقر. نقولوا كوم لي بوف ما قلناش كوم لي بوف قلنا avec leur regard de bœuf شبهنا نيشان بلا اداه يعني عندنا ميتافور. Je suis noir et maigre. اسمين est rose et doré. هنا عندنا جوج ديال الحقائق مضادة. noir et maigre يعني كحل وخايب ضعيف وهنا عندنا rose et doré يعني العكس ديالها يعني لونتيتيز كنلقاو جوج في جملة وحدة كنلقاو جوج حاجات مضادين ولكن بعيدين. وتحت منها نيت عندنا كوم ان فخوي يعني عندنا لا كومباريزون. فهاد لا فراز هادي فيها دو فيغور دو ستيل. عندنا لونتيتيز الفوق وعندنا لا كومباريزون في نفس لا فراز كوم ان فخوي. ni pour les uns ni pour ton frère. هنا عندنا l'anaphore. شنو هي l'anaphore؟ هي la répétition des mêmes mots au début des phrases يعني كنعاودوا الكلمه في كل بدايه ديال لا فراز. عندنا هنا ني الاولى وني في الدوزيام يعني كاينه فيرغول ني يعني عندنا جوج ديال الكلمات كيتعاودوا لينا في نفس لا فراز يعني عندنا في البدايه ديال كل فراز ني بور لي زان ني بور طون فرير يعني البدايه عندنا لا ريبيتيسيون. J'ai le mauvais rôle et tu as le bon. يعني عندي أنا le mauvais إني خايب شي حاجة خايبة mauvaise. j'ai le mauvais rôle يعني عندي دور خايب et tu as le bon يعني عندنا جوج كلمات مضادين. هذه لونتيتيز. شنو هي لونتيتيز؟ ملي كيكون عندك جوج كلمات مضادين في نفس الجملة ولكن باعدين ماشي حدا حدا. هذوك اللي كيكونوا ملاصقين هذيك لوكسيمور. هادو هنايا كاين بيناتهم واحد الكلمات اخرين يعني موفي فين و بون فين يعني عندنا لونتيتيز. tu as ce trésor. trésor هو الكنز يعني ميتافور يعني كنشبهوها بتريزور بلا ما نديرو كوم. tu es comme trésor كنقولوا نيشان انت كنز. دونك هنا عندنا ميتافور يعني مقارنه بدون اداه تشبيه. la vie c'est un enfant qu'on aime. c'est un enfant qui joue à vos pieds يعني هنا شبهنا الحياه بانفون بلاص ما نقولوا سي لا في كوم ان انفون قلنا لا في سي ان انفون يعني مثلا نقولوا احمد ايتان ليون شبهناه باسد بلا ما نقولوا كوم ان ليون. هنا شبهنا لافي الحياه بان انفون وما درناش اداه تشبيه اللي هي كوم يعني عندنا ميتافور. on dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'ils trouvent. هنا عندنا كومباريزون. تقولوا فينا هي الاداه ديال كومباريزون. عندنا الاداه هي داك اون ديري يعني هذا راه بحال واحد الفخ بزاف اللي ما كيلاحظوش ما كيشوفوش الكومباريزون ما كيبانش لهم داك كوم. راه ما كايناش غير كوم كاينه كوم وكاين ليغاليتي وكاين بزاف ديال لي موين ديال لا كومباريزون. هنا اون ديري يعني نقولوا بحال الكلاب نقولوا يعني شبهناهم داك اون ديري يعني نقولوا بحال الكلاب كيلاش سكيل. دونك هنا داك اون ديري راه يعني كوم. tu as choisi la vie et la mort. هنا عندنا اونتيتيز. اونتيتيز ساهله بزاف في لا فراس كتبان جوج كلمات مضادين. ها هي عندنا tu as choisi la vie انت اختاريتي الحياه اي لا مور عندنا
جوج كلمات مضادين، الحياة والموت. يعني عندنا لا في اي لا مور. كما قلت لونتيتيز كتكون ضد، يعني دي رياليتي اوبوزي، جوج ديال الحقائق مضاده ولكن بعدين على بعضياتهم في الجمله. اوبلي لا ايمون، اوبلي لا مون بتي. هنا عندنا انافور، حتى هي تبقى تبان لكم ساهله في الامتحان بحال لا كومباريزون ملي تشوفوكم. هنا عندنا لا ريبيتيسيون او ديبي، يعني لا ريبيتيسيون دي ميم، عندنا نفس الكلمه كتعاود ولا جوج كلمات كيتعاودوا في لو ديبي ديال لا فراز. هنا عندنا اوبلي لا، عاوتاني عندنا اوبلي تعاودات، يعني في البدايه ديال هاد لا فراز صافي حبسنا فيرغول غنبداو وحده اخرى اوبلي. يعني عندنا لانافور. Antigone ne peut plus vivre. Antigone nous a quittés tous. هنا عندنا euphémisme. شنو هي euphémisme؟ يعني بلاصه ما نقولوا انتيغون غادا تموت، يعني ماتت، ما كنقولهاش بداك الطريقه. يعني كنقلل شويه من الصدمه، كنقلل من الوحشيه ديال داك الهضره وكنخفض منها. يعني كنقول غادرتنا ولا نعسات، يعني بغينا نقصدوا بها هنايا راه ماتت. يعني انتيغون نوزا كيتي توس، يعني غادرتنا كاملين، بحال اللي كنقولوا حنا مشاو خلانا. L'autre phrase, crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle? Crois-tu que je pourrais vivre moi sans elle? Crois-tu que je l'accepterai? هنا عندنا l'anaphore، يعني راهي باينه la répétition des mêmes mots au début des phrases. عندنا crois-tu في البدايه ديال لا فراز الاولى، وعندنا عاوتاني crois-tu كتعاود لتحت، يعني l'anaphore جوج حاجات كيتعاودوا في البدايه ديال كل فراز، هذيك l'anaphore. هنا عندنا la gradation. Et votre agitation, votre bavardage, votre vide sans elle. هنا عندنا لا غراداسيون يعني كنرتبوا الاشياء. عندنا لي مون كيكونوا الاوردون لي تيرم كنرتبوهم، كنبقاو غاديين يا ما طالعين يا هابطين. مثلا 1 2 3 4 ولا 4 3 2 1. يعني هنا كنبقاو غاديين بالترتيب، ماشي بحال لاكوميلاسيون. لاكوميلاسيون كنبقاو غاديين عشوائي، هي كنقول هادي 4 5 8 2، يعني هي كنبقاو نقولوا. هنا عندنا الترتيب لا غراداسيون. et les parties touchées à mort. هنا عندنا ليبربول هي ليكزاجيراسيون، يعني كتزيد فيه المبالغه. حنا ما كنقولوش راه غادي يقيس الموت ما كيتقاش، ولكن كنقولوا مثلا شي واحد مثلا غادي يدابز كنقولوا راه كيقلب عليه، راه غادي يموت، يعني بداك المعنى. يعني كنزيدوا فيه انه الي بارتي توشي امور، يعني غادي يقيس الموت، يعني هذاك الشيء اللي كيديروا راه خطوره وغادي يدي به للموت. ولكن حنا كنبالغوا شويه في الاسلوب ديال الجمله. Tu n'as donc pas envie de vivre. عندنا euphémisme يعني rendre une vérité moins brutale، يعني كنرجعوا واحد الحقيقه اقل وحشيه، يعني كنقولها بواحد الاسلوب باش ما تصدمش مثلا الاخر، يعني كنخفف منها، يعني ما بقاتش عندك رغبه في الحياه. tu n'as pas donc envie de vivre، يعني بلاص ما يقول لها صافي غتموتي، يعني شي واحد غادي يموت، يعني صافي دابا انت غتموتي غتنتحري، ما كنقولهاش بهذه الطريقه هذه، كنخفف الاسلوب شويه، كنقول tu n'as pas envie de vivre، يعني ما عندكش الرغبه في الحياه. l'autre phrase, dans une maison qui dort. هنا عندنا ميتونيمي. هذا هما اساليب ديال الاستبدال. انت كتبدل واحد الكلمه بكلمه اخرى عندها علاقه بها، يعني كتبدل شي حاجه بحاجه اخرى ولكن نفس المفهوم، يعني علاقه بها. dans une maison qui dort يعني واحد الدار اللي كتنعس، يعني الناس اللي في داك الدار هما اللي ساكتين. مثلا كنقول اكزامبل nous avons bu une bouteille، شربت قرعه. انا راه ما شربتش القرعه، شربت الماء اللي داخل في القرعه، يعني انا كندير اسلوب الاستبدال، هذيك هي ميتونيمي. l'autre phrase et avec le même sourire à peine un peu plus triste. هنا عندنا antithèse، عندنا جوج كلمات مضادين. عندنا avec le même sourire يعني ابتسامه، وعندنا à peine un peu plus triste، عندنا triste الحزن. يعني عندنا جوج كلمات مضادين اللي هما sourire ابتسامه ولا triste الحزن، يعني sourire و triste عندنا le contraire. هنا عندنا لوكسيمور يعني بحال لونتيتيز، جوج كلمات مضادين ولكن هنا في لوكسيمور كيكونوا مقاربين، ما فرقوهم حتى شي حاجه. هي ان غران ابيزمون تريست تومب، يعني ابيزمون تريست عندنا واحد الاسترخاء، ابيزمون ولكن حزين. شي واحد اللي كان يعني فرحان ولا كيرتاح، ولكن العكس ديالها هو تريست، يعني درنا الكلمه ابيزمون وعطينا الكونتر ديالها اللي هو تريست حزين. non pas mauvais. هنا عندنا لا ليتوت يعني atténuer une réalité positive، يعني واحد الرياليتي، واحد الحقيقه يعني ايجابيه زوينه انا كنقص منها،
يعني العكس ديال لوفيميزم حقيقه يعني خايبه، وانا كنبغي نوصلها بطريقه اخرى. هنا دابا عندنا لا ليطوط يعني نون با موفي، يعني نقول مثلا هادشي زوين كنقول ايوا ما بيهش، يعني انا هي زوينه هي شي حاجه زوينه ولكن انا كنقص منها ما كنقولهاش كامله، ما كنوضحش. نون با موفي يعني ما خايبش ما بيهش، او ليو دو دير مثلا الي بون ما كنقولش بون، كنقول با موفي، يعني ما نقول انه بون يعني شي حاجه بون ما كنقولش بون مزيانه، كنقول ايوا ما خايباش. tu as ce trésor toi encore. هنا عندنا ميتافور، تريزور هو الكنز، يعني بلاصه ما نقول لها انت كنز يعني tu as ce trésor، هاد الكنز نيشان كنشبهها بالكنز وندير اداه المقارنه كوم، هنا كنحيد الاداه وكنشبهها بلا اداه، يعني عندنا ميتافور. je suis toute rouge de honte، يعني انا وليت كامله، يعني وليت كامل احمر بالحشمه honte. هنا كنزيد فيه ايبربول، هي ليكزاجيراسيون المبالغه. مثلا شي واحد كنقول ولا احمر بحال مطيشه، يعني هنا كنبغي نوصل انه راه حشمان ولكن هو راه ما وصلش لداك اللون، يعني هنا كندير ليكزاجيراسيون كنزيد فيه، يعني وليت كل احمر بالحشمه، هي ما وصلتش لداك الدرجه ولكن هنا يعني كتزيدوا فيه شويه. هنا عندنا لينوميراسيون. لينوميراسيون يعني الاحصاء، كتبقى غادي وكتحسب هادي وهادي، جي مونجي هاد بانان فريز، هادي كتبقى غادي وكتقول شي حاجه بلا الترتيب، يعني العكس ديال الغراداسيون. غراداسيون كنبقاو غاديين مرتبين، يا طالعين يا هابطين. هنا غير كنلوح عشوائي داكشي. لامور، لا تريزون، لو ديزيسبوار سون لا، يعني الموت والخيانه والياس، يعني كنقولهم هادو ما محتاجينش انني نرتبهم واش كل الاول واش الياس واش لامور واش هادي، دونك انا غير كندير اكوميلاسيون. في لا فول، في لا فول، دونك هادي واضحه بزاف. عندنا لانافور. لانافور هي لا ريبيتيسيون دي ميم مو او ديبي دو فراز، يعني عندنا لا ريبيتيسيون دي مو كنعاودوا الكلمه في البدايه ديال لا فراز. عندنا في لا فول عاودت عندنا في لا فول، يعني في الامتحان واخا ما تكونش عارف الكلمه شنو مقصود بها، ولكن ملي كتشوفها كتعاود عندك في البدايه ديال كل فراز يعني راه لانافور. avec qui parle la blonde, la belle, l'heureuse, Ismène. هنا كنمشيو بالترتيب لا غراداسيون، يعني كتبقى غادي وكتزيد يعني هي طالع يا هابط كما قلت. هنا كنبقاو غاديين مثلا طالعين avec qui parle la blonde الشقراء يعني زوينه، la belle جميله، l'heureuse سعيده، يعني كتبقى غادي يعني كتوصف بواحد بالترتيب، يعني غادي داكشي مترتب ماشي بحال لاكوميلاسيون يعني كنحطوا داكشي كما كان. هنا عندنا الغراداسيون اي الاوردون يعني كترتب. هي غراداسيون ثاني عندنا tu vas rentrer chez toi te coucher dire te coucher تنعس، يعني غادي تدخل هي اول حاجه تدخل te coucher تنعس، dire que tu es malade تقول انت مريض et que tu n'es pas sorti depuis hier، يعني غادي داكشي بالترتيب. اول حاجه يدخل، ثاني حاجه كوشي وغادي يقول انه مريض que tu es malade que tu n'es pas sorti depuis hier، انا ما خرجتيش يعني ما خرجاتش من البارح. دونك هنا عندنا لا غراداسيون كنبقاو غاديين بواحد الترتيب. كنتمنى هادشي يكون واضح. وعندي واحد لي فيديو درت لي فيغور دو ستيل ديال لو ديرني جور ولي فيغور دو ستيل بصفه عامه، يعني شارحه ودايره كل وحده وليكزامبل ديالها مع الشرح بيان سور. دونك كنتمنى لكم النجاح والتوفيق.